مع هذا البرد هذا وش يليق، حاجة سخونة اللي تدفينا. دوبارة البسكرية من الأكلات التقليدية الجزائرية بزاف بنينة. نغليو الحميصة تاعنا حتى تولي يعني طرية، نديرو لها الكمون بكمية مليحة، فلفل الكحل والملح والحشيش والثوم râpé، الزيت، ونمرقوها بالماء. مع la fin نديرو لها قرنحة ونحطوها طيب. من جهة واحدة اخرى عندي le bol اللي حنسربي فيه دوباره، قطعت البصل des petits morceaux، نزيد لهم طوماطيش des petits morceaux، الحشيش الحار كنت شويتو وقطعتو des petits morceaux، tomate concentrée، زيت الزيتون والهريسه اختياري، وشوية كمون، ونخلطهم. une fois طيبنا هذيك الدوباره نروح نسقيها فوق هاد le mélange، نقدمها مع الحار والقارص وشوية حشيش، تجيكم بزاف هايلة وبنينه، سيوها ما راحش تندموا. ان شاء الله تكون عجبتكم la recette تاعنا. سلام.